يا بنتي لازم يكون عندك إرادة إنك تخسي إيه؟ كلت الإرادة؟ الله يخرب بيتك، الله يخرب بيتك، أروح منك فين؟ هتاكلين أنا رخر. وبعدين يا جماعة خلي حد يدور كده معانا على الإرادة ونشوف الإرادة دي راحت فين. كل ما نيجي ندور نخس أو نعمل رجيم الإرادة تقول لنا باي باي، ما ينفعش رجيم الأيام دي. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ معكم ميري مختار. النهاردة هنقدم لنا كده مع بعض حاجة لذيذة جميلة هتضيع بقى الدايت للآخر. هنعمل مع بعض فخفخينة. يلا بينا كده نبدأ ونقول بسم الله. معايا الفاكهة بقى، أي نوع فاكهة عندك متوفرة، اي فاكهه، مش شرط يعني تلتزمي بحاجه محدده. شوفي اولادك بيحبوا ايه واعملها لهم. انا روحت للفكهاني قلت له انا عايزه اعمل فخفخينه. تعرف الفخفخينه؟ قال له. قلت له طبعا عايزه اعمل فخفخينه. عطت له حاجه بسيطه كده، قلت له هات لي بيها. اعمل لي شنطه كده حلوه كده. اللي يشوف الشنطه دي قلت مبلغ كبير، بس هو لا، هو بحاجه بسيطه جدا. لو حتى ب20 جنيه، وهتروح للراجل بتاع الفكهاني تقول له انا عايزه اعمل فخفخينه للاولاد، وهو هيظبط لك هو الدنيا كلها ببعض. ما تقلقيش والله ما هيكسفك. اول حاجه كده هنسمي نقول بسم الله، ونقطع بقى الفاكهه اللي عندنا. ممكن تقطعي الفاكهه كل حاجه لوحدها، بس انا قلت ايه، في اولادي كده ما بيحبوش فاكهه معينه، قلت ما ادخلها لهم فيها، لازم كده اقلبهم كلهم مع بعض كده. كان عندي تفاح احمر وتفاح اصفر، قطعتهم على بعض. إيه، موز بقى وفراولة وكيوي وجوافة. بصوا اي فاكهة، مش شرط يعني تحددي الفاكهة معينة، بس انا زي ما قلت كده شوفوا اولادكم ما بيحبوش ايه من الفاكهة. معظم اولادنا كده في فاكهة كده ما بيحبوش ياكلوها، قطعها لهم بالشكل ده، وانسي خلاص ان هم يعرفوها او هيطلعوها من قلب الفاكهة. تمام. الفخفخينة ديت بتتعمل برا، بتبقى غالية جدا في الكافيهات. طيب ليه؟ احنا ممكن نقدر نعملها في قلب البيت بحاجة بسيطة جدا، نقدر نسعد اولادنا. تمام. وب20 جنيه بس. يعني بص، ما هقولكش بقى ب50 ولا روح هاتي كيلو فاكهة ولا نصاص فاكهة ولا اي حاجة. ب20 جنيه بس هتروحي تقولي للفكاني انا عايزة اعمل سلطة فاكهة او فخفخينة، وهو هيجيب لك الفاكهة. هنا قطعت بقى الفواكه بتاعتي اللي موجودة عندي وقلبتهم مع بعض كده. وجبت الكوبايات برضو، لازم اعمل لهم جو الكافيهات كده. جبت كانت عندي الكوبايات دي، حطيتهم كده شوية من الفاكهة في قلب الكوبايات دي وقسمتها، وبعد كده هنشوف نعمل ايه. ولو كنت بقى وصلت معايا لغاية هنا، ما تنسش بقى من اللايك وشير وسبسكرايب للقناة، علشان اقدم لك كل حاجة جديدة ان شاء الله واقتصادية. وما تقلقيش جدا، الايام الجاية ان شاء الله هتعدي على خير باذن الله، وهنعمل اكلات خفيفة كده مع بعض. هنا خلاص حطيت كده يعني ايه، معلقتين كده في كل كوباية من الفاكهة اللي احنا عاملينها مع بعض. انا كده بحاول كده ان أنا نسويها كده، وبعد كده اقول لكم اعمل ايه. رحت دورت في قلب الفريزر لقيت مانجا، قلت لها تعالي لي، الفخفخينه لازم يبقى فيها مانجا. هعصرها، هحط فيها بس كده معلقتين من السكر، لان المانجا كانت فيها نسبة حدوقية كده شوية. إيه، وشوية بس صغيرين من المية، بحيث ان هو إيه يخلي الخلاط يدور. عندك هاند بلندر ممكن تضربها في الهاند بلندر. انا عايزة يبقى العصير بيوري، مش عايزاه تقيل. شايفين انا عاملة ازاي؟ عشان يبقى عندي طبقة من المانجا. فانا بحط معلقتين كده بس من المانجا، وهز كده الكوبايه او اخبطها كده شويه، بحيث ان هي تنزل لتحت في قلب الفاكهه، تتغلغل جوه الفاكهه. عارفين انتوا تتغلغل ازاي؟ هي تبقى متغلغله كده في قلب الفاكهه. وتبقى عندي برضو طبقه فوق الفاكهه كده من فوق. الوقت هوريكم شكلها عامل ازاي. وتعالوا كده بس نصلي على الرسول الكريم ونقول اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يلا كده زي الشطرة انزلي تحت كده في اللايكات اللي تحت، حطي لي اللايك الجميل كده من ايدك، عشان الفيديو ان شاء الله بإذن الله هيساعد يساعدنا في الانتشار. طيب انا مش عايزة مانجا، اولادي ما بيحبوش المانجا. ايه، ممكن تستبدليها بفراولة، ممكن تستبدليها ب بجوافة. كمان انا عاملة كمان الطبقة التانية من الجوافة والموز. طيب الولاد ما بتحبش لا ده ولا ده، ممكن تعملها فراولة بس. او ممكن بقى اخر حاجة بقى، بس هي الفخفخينة بتبقى فاكهة ودرجات من العصاير.
هنحط بقى طبقة تانية كده فوق المانجا كده من الفاكهة. يعني بحاول اوزن كده الفاكهة اللي موجودة عندي ما بين ما بين طبقة فوق تحت في الكوباية، وفوقها طبقة من عصير المانجا، وفوقها طبقة من الفاكهة. طيب هل يا ترى الفاكهانة هيرضى يديني لما انا اقول له عايزة سلطة فاكهة هيرضى يديني؟ اكيد هيرضى يديك، مفيش فاكهان هيقولك لا. كمان هنا انا هعمل الطبقة التانية من عصير اللي موجود عندي. الطبقة التانية عندي موزتين على جوافة، وهضربهم برضو بسنة بسيطة كده من المية واخليها بيوريه. شايفين القوام عامل ازاي؟ هحط طبقة كمان من العصير الجوافة اللي عندي ده، واخر طبقة اخليها كده عصير الفواكه برضو عصير الفراولة، واخليها مركزة. على فكرة الكوبايات دي مش كبيرة خالص، يعني هي حجمها حلو بالنسبة لفرد او كده. يعني ممكن تستعملي الكوبايات الازاز اللي عندك، او ممكن تستعملي الكاسات. عندك كوبايات صغيرة ممكن تستعمليها، مش شرط بس اللي انت تتأيدي بالكوبايات دي. انا زي ما قلت لكم الكوبايات دي كانت عندي، فاستعملتها بحيث ان انا اعمل لهم جو كافيه بقى. وعارفين بقى الاولاد بينجذبوا للحاجات اللي زي دي. شايفين الشكل؟ بجد شكلها خطير جدا. واخر طبقة برضو زي ما قلت لكم عملتها من عصير الفراولة. شايفين مدرجة ازاي الفاكهة مع طبقة المانجا مع طبقة الجوافة بالموز مع طبقة الفراولة. بجد خطيرة خطيرة خطيرة، مدرجة كده شكلها جميل. واخر حاجة بقى كده وردة كده حلوة كده من الكريم شانتيه. عايزة تستغنى عن الكريم شانتيه تمام، مفيش مشكلة. انا كان عندي شوية كريم شانتيه ضربتهم وقلت اما احط لهم كده على الوش، اجرنش بيه الوش كده واكسر بيه اللون بتاع الفراولة. طيب انا مش عايزة كده، ممكن تحطي مثلا ايه حاجة بسيطة بس كده تكسري بيها بس اللون كده وتدي لها شكل جمالي من الفاكهة. انا زي ما قلت لكم انا كان عندي بس شوية من الكريمة ضربتهم وحطيتهم على الوش كده. حاجة بسيطة جدا غير مكلفة خالص. يعني الكوباية دي انت هتجيبها من برا اقل حاجة 20 جنيه. طيب انت شوفي بال20 جنيه عملت كام كوباية من الفخفخينة. حطيت كده على الوش كمان بتاعة فراولاية، تزيين كده من الفراولة. ممكن مثلا حتة كيوي معاها، حتة مثلا تفاح. شوفي اي حاجة كده تزيني بيها وتخلي المنظر كده جمالي، الاولاد هيحبوها جدا. يا سلام بقى على الشكل بقى والالوان، بجد خطيرة جدا. اتمنى ان انت تجربيها، وان شاء الله هتجربيها وهتعجب اولادك. وقلتلك يعني مش شرط ان انت تتأيدي بحاجة معينة من الفواكه. في نهاية الفيديو اتمنى ان هو يكون عجبكم، ولو عجبكم متنسوش من اللايك وشير وسبسكرايب للقناة. وفي نهاية الفيديو اترككم في حفظ الله ورعاية.